أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف شين طاء ظاد فاء سين لام ميم زي زي قي لو निकालो زال زبر ذا शाबाश सुन युन निकालो जी तो जिन जमा عنبا قطرة بو جاء ذو را خي ب أي ضاد واو زبر ظو كيف ذلك يتيما وجوه أد أف إت إف قد حن يخشى وشطت أنشر يعلمون مختوم والعصر مشهود لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم إذ أب حصل تحدث وهاجا مكرمة فإن الجنة حاجك واو صاد زبر وص صاد
आगे बढ़ो। ترميهم بحجارة हम्म لهم